السلام عليكم، صباحكم بالخير، تحياتنا خوتنا، صار المنعوي معكم. عامكم سعيد ان شاء الله، ان شاء الله على امه محمد ان شاء الله. بسم الله على بركة الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هذه هي السلعة تاع البارح اللي ذبحناها، كنت غايب. اليوم ندير لكم عليها ال live. سلعه ما شاء الله، سلعه ربي يبارك. خوتنا متابعينا الكرام، ها هي تحوسوا على ال live، تحوسوا على السلعة، هاي دائما السلعة والجودة العالية. شوف الله يبارك وربي يبارك، شوف السلعة، شوف السلعة، جوده تاع السلعة، سلعه ربي يبارك. ما تطلبهمش على بعضهم برك باش يشوفوهم. 454، 491، 502، سلعه خشينه وربي يبارك، سلعه خشينه وربي يبارك، الله يبارك وما شاء الله. بسم الله على بركة الله. شوف السلعة يا خويا، 435، 450، على 435، سلعه مدورة كويسة تاعها فيها قريب قنطار. 442. شوفوا الحاج جماعة تاعو شي يحوسوا، شوف. الأخضر. كلوا zéro 472، كلوا zéro 472، كلوا zéro. جبت شوية. ندور على نصورك. كاين اللي ما يشتيش. كي خلص برك 459، 459 سلعة ربي يبارك وما شاء الله. سلعة ارواح ابراهيم، ارواح لهنا عاونهم، ارواح ارواح عاونهم صاحبي، لا كيف تتفرج والله بسرعة يوليونا معاليم. نظم الامور هيك، ريق الحالة ملي ريق. واش صرالو؟ ها؟ لا السلعة ما شاء الله، سلعة ربي يبارك. شوف الله يبارك، هذه السلعة. ربي يبارك ما شاء الله، سلعة ما شاء الله. شوف الله يبارك، عندنا ميزانها يبدأ من 502، 431، 450، 455، 442، 472، 459. سرجي دقيقة برك. 444، ابراهيم نور، 400، 501. نروح نبداو ندخلوها من هي. وهذا قداه فيها الاخضر، قداه الاخضر، قداه فيها هذاك 456 سلعة روس. شوف الله يبارك. خاوتنا متابعينا الكرام حيثما كنتم، صباحكم بالخير، عامكم سعيد، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. هذه هي سلعة تاع اليوم الحد، بدينا بها اول يوم في اول عام، في اول يوم من العام الجديد. هذه هي السلعة ربي يبارك وما شاء الله. اللي يهمه الامر عندنا راح ننظموها لكم رقم برقم. bon الناس اللي راهي معنا واللي راح تشارك واللي مهتمة واللي عندها les commandes حبت commander، راح نعطيوها لكم رقم برقم. الاخضر الاخضر الاخضر، ارواح دقيقة ارواح. راح نديروا لها الارقام باش تعيطي في التليفون. تعطيني الرقم، ردي لها الارقام من الواحد حتى الاخر. جيب هذاك ال carnet ودي لها. عندنا رقم واحد راح نديروه 502، رقم واحد 502، رقم اثنين 431. اكتب له هنا رقم واحد. واحد. اكتب واحد واحد، اكتب اثنين له 431، رقم ثلاثة 450، رقم أربعة 455، مليح. رقم خمسة 442، رقم ستة 472، رقم سبعة 451، رقم ثمانية 444، 440. اكتب الله تحت شوية بالك، اكتب الله يبان. ثمانية، رقم تسعة، هاو رقم تسعة 501، رقم 10 بدا فيها رقم 10 هاي 480. نروح للرقم 11 هذاك، شوف لي رقم 11 بدا فيه الباهي هذا. 465. ها؟ 465. اروح اكتبوا رقم 11 400. اجبدوا لي شوية يبان للناس، اجبدوا لي كليك هي اجبدوا لي يبان. هكذا يبان، هكذا يبان يشوفوه الناس. هذا شباب بزاف رقم 11، هذا شباب بزاف. روح هذا اكتب فيه عين مولاه، دوك نعطيوه لواحد صاحبنا زميل عندنا يشتري الوردي. عين، عين، اكتبوا عين. هذا تباع رقم 11، هذا تباع. روح زيد، ارواح رقم، ارواح تشوف يا الاخضر، يا سي الاخضر، ارواح تشوف. اصبر تشوف الحاجة دقيقة برك، اصبر دقيقة برك. قد هذا فيه 431، دير عين، اكتب فيه عين له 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 بان بان هكذا عين. روح صح، روح دخل، زيد هذا عين. اصبر تشوف، اصبر مش هذا 455. روح هي 400. اروح لا اروح تشوف، اروح دير هذاك عين، ديروا عين، روح على الحكم، ديروا عين. شوف الله يبارك السلعة، تبعوها معنا. ها هي السلعة. تبعوها معنا حبه بحبه. سلعه ما شاء الله، سلعه ربي يبارك. سلعه راهي اليوم دير 157، 158، راهي دير 158. شوفوا راكم تشوفوا سلعه زاد السوق تاعها. نذكر زبايننا الكرام في كل مكان، زاد السوق، راه السوق كبير، راهي السلعة غلات. دوك شوف بالك راه السلعة ماذا يبدا يهبط السلعة. شوف الله يبارك، ربي يبارك. 442، 442 الرقم تاعها، الرقم تاعها هذا، الرقم تاعها 5. رقم 6 دار 472، رقم 6 دار 472. كلوه ما كان zéro، هذا رقم 6 472 zéro كلوه، zéro كلوه، zéro كلوه. ال rendement avant arrière، ال rendement avant arrière. Avant arrière، رقم 6 avant arrière 472 avant arrière. رقم 8 400. شوف الله يبارك في ال rendement. رقم 8 451، رقم 8 451. رقم 9 وجاي، رقم 9 دار 400، رقم 8 دار 440، عفوا رقم 8، الاخر رقم 7 دار رقم 8. السلعة qualité جودة عالية. يعيشك، كل عام وانتم بخير، بالتوفيق ان شاء الله. ان شاء الله عام موفق لينا وليكم خاوتنا الكرام ومتابعينا الكرام في كل مكان، 58 ولاية. صار من عاويكم خدمة. رقم 9 دار 508، رقم 9 شوف كلوه zéro كلوه، رقم 507. أوزر الله خلصنا اليوم. رقم 10، رقم 10 دار 488، ورقم 11 ديال جاي فاني شباب بزاف. رقم 11 شباب بزاف فاني، هذا فاني بعته. كاين عين هذا مولا عندهم، كاينين des clients. عيطوا لي صباح نخير لهم. Clients تاعنا عزاز علينا، خيروا لهم. كاين اللي يحب يخير هو كي ندير live، كاين اللي يحب يعيط لك يقول لك خير لي انت. هذو مادام انا راني لهنا خيرتهم له. Programme عندنا اليوم اللي يهمو الامر، عندنا Alger، البليده، تيزي وزو، عندنا يومياتنا هذو بجايه، جيجل، عنابه، قالمه. كيما اليوم كاميو في قالمه، عندنا programme تاع اليوم بدينا قالمه، c'est bon باه مشى الكاميو البارح في الليل صباح في الماء. ناس قالمه عنابه دوك تلحقهم السلعة ويليفريو الكماين. Alger كيف كيف يومياتنا، نذكرهم بويره، تيزي وزو، بومرداس، Alger، بليده، تيبازا، نواحي تاع هذو الولايات بالبلديات بالدوائر. عندنا programme ثاني اليوم تيارت ونواحي تاع تيارت، جلفه، الغواط. عندنا programme غدوه وهران ثاني اللي يهمو الامر يقدر يتصل دير الطلبيه تاعو تلحقو. نذكر زباين الكرام، transport راه باطل، رانا نخدمو كريف نص كريف، واش demander يجيك سلعتك، سواء حبيت pièces entrecôte، دوبانا، كويسه، plancher، ولا معها les abats او بلا les abats، سواء تدي نص كريف سواء تدي كريف حسب الخدمة تاعك. المهم الطلبيه تاعك رايحين بربي ان شاء الله تكون لك كيما تقدر تخدم كيما تقدر تشري، ماشي شرط لازم تشري quantité كبيره، parce que حنا ندخلوا ال secteur الليفريو ماشي غير واحد وزوج، نلمو طلبية والليفريو كيما وهران ليفريو 3 4 5، تكون طلبية تاع camion quantité اللي يقدر يرفدها الكاميو نسربيوها. يعني انت تقدر demander دوفانا، الاخر كويسه، الاخر entrecôte، الاخر plancher، كل زبون واش يدوموندي تلحقو السلعة تاعو، ماشي شرط لازم تكون la quantité كبيرة. المهم نذكر زبايننا الكرام، عندنا تيار فيهم الامر يتصل بنا، الرقم موجود في الصفحة دائما تبصال كما راكم تشوفوا. هذه هي السلعة تاع اليوم، رايحين بربي ان شاء الله نبداو نريقلو اموراتنا. عندنا دوكا بجاية رايحين نبداو فيها ان شاء الله ليهم الامر. عندنا الدوفانات كما راكم تشوفوا، الكويس، عندنا بانات، عندنا les abats ثاني هاي اللي خلاص كما راكم تشوفوا صفراء، هاي السلعة باهيه ما شاء الله. ذكر زبايننا الكرام ان احنا رانا نخدموا 24 24، والرقم موجود في الصفحة دائما، ها هو 0 7 78 11 57 43. دائما معكم مروان، هذه هي مروان دائما معكم في الخدمة. اتصلوا بنا كما تحبوا. عندك في الليل تتصل بالرقم الثاني هو 0 7 72 70 81 10، هذا الرقم تاع الليل. ما تنساوش كاين الرقم تاع الصباح كاين الرقم تاع الليل. تحب تعيط لي دوك الصباح من حتى ل6 تلقاني انا. تحب تعيط جاتك retard الطلبيه تاعك ولا ال programme تاعك تقدر تعيط العشية. L'équipe ال deuxième لما تجي تشارجي تخلي لهم التليفون، même هما يديروا live تقدر في هذيك الدقيقة تعاود تشري معاهم، ما كان حتى مشكل، ولا تخلي للصباح. هذه هي. المهم خاوتنا متبعينا الكرام نقول لكم صباحكم بالخير وعامكم سعيد وكل عام وانتم بخير، والسلام عليكم.